السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد فيما يخص الكارني دو نيفيلمون ديال التوبوغراف. ديجا شفنا يعني الكور اللي ان شاء الله الرحمن الرحيم غنبداو نشوفو التطبيق في الكالكول وبالاخص في لا كومبونساسيون. اذا عندي في لا كيستيون الاولى كومبليتي لو كارني دو نيفيلمون اي فيت لو كروكي دو سو نيفيلمون. لا كيستيون الثانيه دو كيل تيب دو نيفيلمون ساجيتيل. يعني اول حاجه حنا غنديروها هو الكالكول، لان الكالكول هو الاول، عاد نجيو نشوفو داكشي الاخر. بالنسبه للستاسيون الاولى، يعني هاد الخانه ديال لي ستاسيون غنعمرها في الاخر، نتمنى اني ما ننساهاش. لان اول حاجه دابا غنبداو بها هي دينيفلي. يعني تشوفوا معايا مزيان كيفاش غنخدم. يعني كناخذ ليكتور اريير اللي هي 3.243 ناقص ليكتور افون اللي هي 0.423. عطاتنا 2.82 لان موجبه، اذا كنكتبها هنا كنكتب لي موجب وهنا كنكتب السالب. اذا عندي 2.82 عندي 2.154 ناقص، اذا هادو رايونمون، اذا هادو ما غاديش نقيسهم، غنجي انا نيشان كليشو مينيموم 1.857. يعني عندي 0 حتى هادي راه موجبه 0.297. نشوفوا معايا دائما دوك اللي عندكم رايونمون علموهم بشي حاجه، اما لونو بحال ما هاد الشكل اللي درت انا، ولا علموهم بشي حاجه باش يبانوا لكم. هادو سون دي بوين رايوني. اذا شنو باقي عندي؟ عندي هادي حتى هي رايوني مزيان. اذا هادو هما اللي رايونمون ياك. نطولهم شويه حتى لهنا باش نعقلوا عليهم. هادو اللي رايونمون ها هما مزيان. دابا عاد نبدا نكمل الخدمه ديالي. انا غنخدم لي رايونمون هما الاولين حتى نساليهم، عاد نرجع للاخرين. اذا قلنا نحاول نعاود نتاكد من هذه واش صحيحه. 2.154 ناقص 1.857. اذا عندي 0.297 مزيان. نجي تاني نشوف هادي ليكتير اريا 0.348 ناقص ليكتير افون 4.317. اذا هنا عندي دو ليكتير افون لا تانا رايوني. اذا عندي هنايا 3.969. اذا كنا باقي عندنا هادو ما رديتش ليهم البال، تا هما رايونمون. تقريبا هادوك هما اللي بقاو عندي ما رديتش ليهم البال مزيان. نجي تاني. اذا عندي 0.594 ناقص 1.842 عطاتني 1. اذا ناقص 1.248. عندي 3.415 ناقص 0.095 3.32 مزيان. ثم عندي 4.690 ناقص 1.243 عطاتني 3.447. دابا نرجع نكالكولي الرايونمون. اذا عندي هنا 2.154 ناقص 2.650. اذا عطاتني 0.469. لان هادو ديال الرايونمون نديرهم نكتبهم بستيلو ازرق. غادي ندير لون مغاير في الكتابه باش يبان ليا. ناقص 1.680 عطاتني 0.474. 2.154 ناقص 3.640. اذا هنا ديما نرجع لليكتور اريير ديال الريفيرونس مناش فيزيتهم. يعني 2.154 ناقص 4.600 ناقص 2.446. عندي تاني 0.348 ناقص 1.850 عطاتني 1.502. ثم عندي 0.348 ناقص 3.880 عطاتني سيدي 3.532. ندوز لهاد لي بوان اخرين 0.594 ناقص 0.960
عندي 0.366. نرجع تاني الريفيرونس 594 ناقص 2.750 ناقص 2.156. 0.594 ناقص 1.470 عطاتني 0.876. ثم الأخيرة 4.690 ناقص 2.600 لأن عطاتني 2.09. مزيان. دابا غنجي لهنا لاصوم. هاد لاصوم كنجمع فيه غير اللي شومينمون الرايونمون لا زائد 2.154 زائد 0.348 زائد 0.594 زائد 3.415 زائد 4.690 عطاتني هنايا 14,000 ولا 14.444. هنا تاني نخدم غير كيف ما قلنا بالشومينمون، ما خدمش بهادو اللي لونتي. 857 زائد 4.317 زائد 1.842 زائد 0.095 زائد 1.243 عطاتني هنا 9,777 يعني 9.777. بالنسبة للكونترول اش كندير؟ هادي ناقص هادي، إذا غناخد 14.444 ناقص 9.777 شحال عطاتني؟ عطاتني سيدي 4.667. هاد الفرق اللي لقيت خصني نلقاه هنا. دائما كنختار غير الرايونمون، غير تاع الشومينمون. الرايونمون لا. زائد 0.297 زائد 3.32 زائد 3.447 شحال عطاتني؟ 9.884. شوف هنايا شنو عندي فيه. عندي 3.300 ولا 969. هنا واخا عندي سالب نجمع هذا مع هذا. هنا زائد 1.248 كان عطاتني 5. هنا ناقص 5.217. هذه لا ديفيرونس بيناتهم. اذا 9.184 ناقص 5.217 عطاتني نفس الريزلتا 4.667. اذا لحد الان او نيفو ديال هنا راه داكشي اللي كندير صحيح. غندوز دابا لالتيتود. لالتيتود اش كيساوي لينا؟ هو هذاك اللي كتير، هذاك الدينيفل اللي عندي كنزيدو على الريفيرونس اللي عندي ديال لالتيتود ديال الريفيرونس. لان هنا لالتيتود ديال اس هو 562.197. اذا دابا غنخدم الشومينمون هو الاول، عاد نرجع للرايونمون. اذا عندي 562.197 نزيد عليها 2.82 عطاتني يا سيدي 56 5. إذا 565.017 غنزيد عليها قلت لهنا زائد 0.297 تعطيني 565.314 ناقص 3.969 تعطيني 561.345 ناقص 1.248 تعطيني 560.097 زائد 3.32 هي 563.417 زائد 3.44 هي 566.864. مزيان. انا شنو قال لي؟ خاصني نوصل ل 566.854. اذا في هذه الحاله خاصني نجي نكالكولي الفيرميتور. اذا هنا كنجي كنكالكولي الفيرميتور. اشنو كتساوي لي هذه الفيرميتور هذه؟ لان هي اش اوبسيرفي ناقص اش فيكسي ولا دوني، على حسب كلش تكتب لها. كلي تكتب فيكسي كلي تكتب دوني. بالنسبه للاوبسيرفي هو داك اللي لقيت انا في الكالكولي هي 566.864. غنقص منها داك اللي عطاوني هما اللي هو 566.864
و54. إذن هنايا غتعطيني 0.01 متر اللي هي 10 مليمتر. إذن حنا نتأكدو منها. إذن 566.854. إذن هي ديك 0.01 متر اللي هي كتعادل ليا 10 مليمتر. مزيان. دابا اش غادي ندوزو نشوفو توليرانس. مزيان. تي اش توليرانس اش كتساوي ليا؟ هي جذر 36 مضروبة في ان زائد ان او كاري على 16 كتساوي 36. اذن هذه عندي مضروبة في ان اشنا هو العدد ديال لي دينيفلي. انا غنشوف العدد ديال لي دينيفلي اللي عندي 1 2 3 4 5 6. عندي 6 ديال لي دينيفلي. اذن هنا في 6 زائد 6 او كاري على 16 وهادشي كله الجذر. شوف اشنو كيعطيني. إذن عندي جذر مربع 36 مضروبة في 6 زائد 6 أو كاري على 16 كتعطيني 14.77 مليمتر. شحال عندي هنا 10. دونك الفيرميتور راها صغر من التوليرونس. وفي هاد الحالة كنقول لو cheminement est tolérable. إذن إلا كان العكس ديال هادي كنقولو لو cheminement n'est pas tolérable يعني ما داخلش للتوليرونس. دونك on va refaire les calculs. غادي نعاود لي كالكول لا نكون غلط في شي حاجة. إلا لقيت داكشي راه الكالكول اللي درت راه صحيح ولكن راه n'est pas tolérable راه كنرجع للتيران وكنعاود الخدمة من جديد. إذن عندي هاد القاعدة ديال التوليرانس أولا كاينة قاعدة أخرى كتقول لك أسيدي التوليرانس كيساوي 2.7 مضروبة في ليكار تيب مضروبة في جذر 2 فوا ان. إذن هادي يمكن كنخدم بها فاش تيكون عاطيني ليكار تيب في التمرين. يعني مزيان. من بعد هادشي كنمشي كنشوف الكومبونساسيون كيفاش كنحسب الكومبونساسيون. يعني بالنسبة للكومبونساسيون عندنا 3 ديال لي تيب. On a 3 types de calcul de la compensation. غنشوفوهم دابا. عندنا 3 ديال لي تيب قلت لكم. التيب الاول كنديروه proportionnellement au nombre n de la dénivelé. إذن في هاد الحالة اش كندير؟ كناخد الكومبونساسيون كتساوي لي ناقص الفيرميتور على النومبر ديال الدينيفلي على العدد ديال الدينيفلي. بحال هنايا غادي ندير ديك الفيرميتور اللي تعطاتني اللي هي 10 مقسومة على 6 حيت العدد ديال الدينيفلي هنا هو 6. إلا كان عندي لكن هاد القضية امتى كنخدم بها؟ إلا كانت الفيرميتور faible. La fermeture est très faible. كيفاش très faible؟ يعني خاصها تكون inférieur à l'écart type. تكون صغر من l'écart type. كيفاش هاد l'écart type؟ كنجي انا كنكالكولي كندير l'écart type كتساوي لي التوليرانس على 2.7 على 2.7. هذاك العدد اللي تعطاني بحال دابا الفيرميتور الا كان صغر من هاد لي كارت تيب هادي. هاد الفيرميتور اللي حسبت بحال دابا هنا هاد 10 مليمتر الا كانت صغر من هاد لي كارت تيب راه كنخدم بهادي. ما كانتش صغر منها راه كنخدم ميثود اخرى اللي غنشوفوها دروك. عندي جوج proportionnellement à la portée يعني كنشد لونغور ياك. اش كتساوي لي؟ كنشد الكومبونساسيون يعني ناقص الفيرميتور ال اي على لا سوم ديال لي زيل اي. هاد ال هي لونغور اتفقنا عليها مزيان. هاد الحاله ثاني امتى كنخدم بها؟
فاش كنلقى الفيرميتير محصورة ما بين لي كارت تيب وما بين التوليرونس. الفيرميتير تيكون كبر من لي كارت تيب ولكن صغر من التوليرونس. اذا هذه هي فاش كنخدم بهذه. وعندي الميثود الثالثه هي بروبورسيونيلمون، وهذه باش كنخدمو غالبا proportionnellement à la valeur absolue de la dénivelé دي. اش كتقول لي الكومبونساسيون في هذه الحاله؟ الكومبونساسيون تتساوي لي ناقص اف فوا يعني لا فالور ابسولي ديال دي اش اي على لا سوم ديال الفالور ابسولي ديال دي اش اي، يعني لا سوم ديالهم. هاد الحاله حتى هي امتى كنخدم بها؟ نفس الشكل ديال البورتي فاش تيكون الفيرميتير محصور ما بين لي كارت تيب وما بين التوليرونس. اذا نفس القضيه ديال هذه. اذا بالنسبه لهنا حنا غنكالكوليو ونشوفوا الكال اللي عندنا حنا هنايا. قلنا كنكالكوليو لي كارت تيب. اذا عندي 10 ملم نقسمها على 2.7 كتعطيني 3.7. شكون اللي كيساوي 3.7؟ هو لي كارت تيب، ولكن في هذه الحاله راه عندي 10 كبرى من 3. اتفقنا؟ اذا هذه ما غاديش نخدم بها، نخدم يا اما بهذه يا اما بهذه. لكن هنا ما عنديش لي بورتي، يعني ما عنديش كيفاش نخرج الديستانس. اذا غنخدمو بهذا الكا الاخرانيه. يعني هذه باش غادي نخدمو دابا. شنو كيخصني دابا باش نخدم بهذا الكا؟ يعني قلنا الكومبونساسيون. اذا غنكالكولي الكومبونساسيون هي ناقص اف مضروبه في دلتا اش اي على لا سوم ديال لي دلتا اش اي. اذا هنا خاصني لا سوم ديالهم. غادي ناخذ هذا اللي هو 9.884 ونزيد عليه هذا. واخا عندي هنا الناقص راه غادي نزيد. علاش؟ حيت قال لي لا سوم ديال لي دينيفلي لكن بلا فالور ابسولي كان 5.217 عطاتني سيدي 15.101. اذا هاد لا سوم هذا هو 15.101. مزيان. فاش كيقول لي ناقص اف هنا هو 10. اذا هنا غنخدم بالمليم حيت كومبونساسيون من الاحسن تخدم بالمليمتر كتعطيني لا فالور اكزاكت. يعني عندي ناقص 10 مضروبه في هذيك دي اي اللي هي يعني لا دينيفلي اللي هي 2.82 مقسوم على لا سوم اللي هي 15. بلاتي هنا غنخدم قلنا غنخدم بالمليم. اذا خصني نخلي هذه هكا 28 جوج ولا 28 20. اذا مقسوم على 15.101 حيت غنخدم بالمليم. مزيان. شحال غتعطيني؟ عطاتني ناقص 1.86. في هذه الحاله غادي الماجوري غتولي عندي ناقص 2. مزيان. ندوز للاخرى. اذا دائما نمشي غير نتبع انا غير كومبونساسيون، نتبع غير تنشم مينيموم، ما نمشيش الرايونمون. عندي ناقص 10 مضروبه 297 على 15.101 عطاتني ناقص 1.1967. اذا هنا غادي الماجوري ولا ناخذها غير هكاك. اذا لا من الاحسن الماجوري تعطيني ناقص 0.2. هنا مادام عندي 1.9 تبعها 6 خصني الماجوري. الاخرى اللي عندي هي 3 ناقص 10 مضروبه. الا رديتو البلادي راه ناقص، ولكن غنخدمها دابا عاديه. من بعد غنقول لكم متى غنخدم ناقص. 3 لما نحيد الفاصله 39 69 15.101. هادشي كيبغي التركيز واحد شويه. يعني عندي ناقص 2.6. يعني في هذه الحاله ناخذ 2. اذا هي ناقص 2.6. مزيان. 6 تبعها 2. اذا ما خصنيش الماجوري، ما غنماجوريش 6. مزيان. نشوف هذه عاوتاني. اذا عندي ناقص 10 مضروبه في 1.248. حيد الفاصله، كنسى ديك الفاصله. انا دابا خدام بالمليمتر. اذا خصني نحيد الفاصله حيت من المتر باش تحول لمليمتر كضرب في 10 أس 3. لان هي هذه كتبقى ليا 1248 مقسوم على 15.101 تعطيني ناقص 0.826. في هذه الحاله عندي 2 عاد 6. اذا ما غاديش الماجوري غتبقى عندي
ناقص 0.8. مزيان. اشنو اللي بقى لي هنا؟ ديال ناقص 10 مضروبة في 3 جوج صفر على 1501. سد القوس عطاتني ناقص 2.19. إذا هنا عندي 9 وهنا عندي 8. إذا هاد الواحد هاد المجر غتولي 2.2. إذا هنا ناقص 2.2. ثم عندي ناقص 10 مضروبة في 3447 قسمة 1501. عطاتني ناقص 2.2. عندي 8 وتبعها 2. إذا ما الماجوريش هنا تبقى عندي فين؟ هنا ياك، هنا تبقى عندي ناقص 2.2. مزيان. ومن بعد باش نتأكد أن هادشي درت صحيح كنحسب هادو، خصني نلقاهم. هنا عندي 10 خصني نلقى العكس ديالها، ناقص 10 ولا 10 نيت، حيت هنا دابا درت الناقص. عندي ناقص 2 ناقص 0.2 ناقص 2.6 ناقص 0.8 ناقص 2.2 ناقص 2.2. إذن ناقص 10. إذن هذا هو الصوم ديالهم. نكتب هنا ناقص 10. هنا كنخدم قلنا بالمليمتر، نعقلوا عليها مزيان. نمشيو دابا دينيفلي كومبونسي. ها القاعده ديال دينيفلي كومبونسي اش كتساوي ليا؟ دينيفلي كومبونسي هي لا كومبونساسيون زائد اشنو؟ زائد دينيفلي. اذا هذيك الكومبونساسيون اللي خرجت لي كنزيد عليها دينيفلي، اولا بالاحرى اذا ناقص الفيرميتور مضروبه في دي اش اي على لا سوم ديال دي اش اي زائد دينيفلي. المهم هنا زائد ولا ناقص على حساب شنو عندك، ندير زائد ولا ناقص على حساب شنو عندي تما. نجيو دابا نديرو التطبيق. الا رديتو البال هادو ديال الرايونمون راه ما قستهمش، اتفقنا حتى هنا لي زارتيتود مازال ما قستهمش، غنخليهم حتى الاخر عاد نجي نكالكوليهم. علاش؟ حيت هادو ما غير غيبرزطوني دابا، ما عندهمش داخل دروك. اذا اشنو عندي دابا؟ غادي نرجع لهنا، هادي غنحولها نخدم بها في المليم بحال ما هكا، ونقص 2 لان هي 2.18. فاش كتعطيني 2.18 غنحولها للمتر، حيت هنا غنخدم ثاني بالمتر. علاش؟ حيت محتاج هنايا المتر في لاتيتود كومبونسي. اذا عندي 2818 غنضربها في 10 أس ناقص 3 تعطيني 2.818. اذا احسن نكتب قلم حبر اسود 2.818. مزيان. شنو عندي تاني؟ هادي 0.297 ناقص 297 ناقص 0.2 غتعطيني. اذا هنا غنضرب في 10 أس ناقص 3 هي تعطيني 0.2968. نجي لهنا هادي عندي بالناقص، اذا غندير ناقص 3.969 ناقص 2.6. يعني شحال غتعطيني؟ هذه في 10 أس ناقص 3 غتعطيني ناقص 3.9716. هذه الثانية هي فيها الناقص، إذا ناقص 1.248 ناقص اللي مقدم معاها 0.8. يعني تعطيني هنا في 10 أس ناقص 3 تعطيني ناقص 1.2488. شنو تاني؟ هذه موجبة، اذا غنديرها بحال ما هكا 3.3.2.0. هنا راه كاين صفر اصلا غير ما درتوش وصافي. ناقص 2.2. اذا هنا عطاتني 3.3178. انا علاش كندير الفاصله؟ كنضرب في 10 ناقص 3 باش نحول للمتر. الاخيره هي 3.447 ناقص 2.2. هي فينا هي؟ ها هي 3.4448. مزيان. نمشي دابا لالتيتود كومبونسي. اذا في الاول شنو كان عندي في لالتيتود؟ هي 562.197. اذا هذه مناش غنطلق 562.197 زائد 2.818. اذا كنزيد عليها لالتيتود دينيفلي كومبونسي هي سيدي غادا تعطيك 565.015.
غنزيد عليها 0 اديرها 0.29 68. اذا هي 565.3118. هنا عندي الناقص، اذا غندير الناقص 3.9716 هي 561.3402. هنا تاني عندي ناقص، انا غندير الناقص 1.2488. 560.0914 زائد 3.3178. يعني عطاتني هنا 563.4092 زائد 3.4448. إذا هنا عطاتني 566.854 واللي هي هادي. إذا أنا ساليت دابا الطابلو ديالي. إذا غنرجع هنا نكمل هادو ديال لي زالتيتود ديال الرايونمون تاعهما. دائما في الرايونمون علاش خليتهم حتى الاخر؟ حيت دائما كتعتمد على الريفيرونس، داك الريفيرونس الناس فيزيتي. بحال دابا هنا هاد البوين هادي فيزيناها من هذا. اذا غناخد هاد لالتيتود 565.017 غنقص منها 0.496. اذا غتعطيني 564.521. كنرجع تاني لهذا 565.017 زائد 0.474 كتعطيني 565.491. نرجع تاني للريفيرونس 565.017 نقص منها 1.480. يعني تعطيني 563.537. نرجع تاني للريفيرونس الاولاني 565.017 ناقص 2.446. يعني هي 562.571. بالنسبه لهادو تاني، هادو اللي رايونينا منين رايونيناهم؟ من هذا. اذا غناخد لالتيتيود ديال هذا اللي هو 565.314 ناقص 1.502. يعني هي 563.812. نرجع تاني للريفيرونس 565.314 ناقص 3.532. إذن تعطيني 561.782. نجي لهادو تاني، هذا هو الريفيرونس ديالهم 561.345 ناقص 0.366 تعطيني 560.979. 561.345 ناقص 2.156 هي 559.189. 561.345 ناقص 0.876 إذن هي 560.469. بقات لي هذه، هذا هو الريفيرونس ديالها 563.417 زائد 2.09. يعني هي 565.507. مزيان. الا بغيت يعني نتاكد من الصحه ديال هذا الشيء هذا، ديال هذا لالتيتود هذا، اشنو كندير؟ سواء لالتيتود كومبونسي او لالتيتود العادي، كناخذ هذا لالتيتود اللي عندي وكنزيد عليه لا الصوم ديال لي دينيفلي الموجبين ونقص منهم لا الصوم ديال السالبين وغيعطيني الريزلطه في الاخر. لان اش بقى لي هنا؟ نعمر البلاصه ديال لي ستاسيون. انا جيت ستاسيونيت هنا، اشنو فيزيت هادي وفيزيت هادي. مزيان، كندير واحد الخط من المنتصف. علاش؟ حيت ملي غنحول ستاسيون غنجيب ستاسيون هنايا غنفيزي هادي. ضروري نفيزي هانتا هنا فيزيت لاريير وفيزيت لافون. فاش نجي تاني لهادي خصني نفيزي لاريير ولافون. اذا هنا شنو فيزيت بهادي؟ فيزيت بها ا و بي و سي و دي وفيزيت بها هذا اللي عطاني لافون ديال هذا. هي فاش درت هذا ناقص هذا، اتفقنا؟ جيتنا تاني ستاسيونيت هنا اس 3 فيزيت هذا وفيزيت في لافون او و اف وفيزيت بي سي
لافون ديالها. اذا هنا تاني غنتحبس هاد ستاسيون هادي، غنجي ستاسيوني تاني ستاسيون الرابعة ياك. غنفيزي هادي في لاريير، اونفيزي لافون في هادي، اونفيزي لافون في هادي، اونفيزي لافون في هادي، اونفيزي لافون في هادي تاني. عاد كنجي كنستاسيوني تاني هنا ستاسيون الخامسة. ستاسيون الخامسة شنو فيزيت منها؟ فيزيت منها لافون ديال هذا اللي هو هذا، لاريير اللي هو هذا، وفيزيت لافون ديال هذا. اذا ها ستاسيون خمسة هنا. عاد عندي ستاسيون السادسة فيزيت منها لافون منها، وفيزيت لاريير اللي هو هذا، وفيزيت هاد لافون وهاد لافون. اتفقنا؟ اذا شحال من ستاسيون؟ درنا 6 ديال لي ستاسيون. واخا نشوف شنو قال لي في السؤال الموالي. قال لك اسيدي الكروكي. واخا اذا الكروكي هو هذا، غنحط يعني جينا ستاسيونينا هنا، فيزينا هادي اللي هي اس. بغيتي تكتب الرقم ديالها هنا ماشي مشكل، ومن الاحسن انكم ديروا بحال هكا، كتجي مزيان، كيكون الاستاذ فاهم شنو، فاهم باللي راك انت عارفه شنو كدير. اذا فيزيت هادي وفيزيت لافون. اذا هادي افون اللي هي 0.423 هي بي سي واحد. حولت ستاسيون. اذا هادي اس ان وهذه اس دو. انا مبقاش غنكتب الارقام، علاش مبقاش نكتب لي ليكتور حيت طولت عليكم في الفيديو. اذا شنو فيزينا هنا؟ فيزينا ا، ها هي غنسمي هذه ا، وفيزينا بي، وفيزينا سي ياك، وفيزينا ايضا دي. مزيان. عادي فيزيت بي سي دو. مزيان. مشيت للستاسيون الثالثة، ستاسيون تروا. اشنو فيزيت منها؟ فيزيت منها هذه، وفيزيت منها او، وفيزيت منها تاني اف اللي هو هذا. عاد فيزيت منها بي سي تروا. بي سي تروا مزيان اسيدي. من بي سي تروا ستاسيونينا ستاسيون الرابعة. ستاسيون الرابعة فيزيت منها لاريير ديال البي سي تروا، وفيزيت منها بوان رايوني اش، ولا نسبقو بالجي هي الاولى، عاد اش، عاد اي. مزيان. عاد فيزيت منها تاني بي سي 4. بي سي 4. حولت ستاسيون، يعني حولت ستاسيون ديالي، فيزيت منها لاريير ديال بي سي 4 ياك، وفيزيت منها بي سي 5. عاود حولت ستاسيون ديالي. شنو فيزيت من هاد ستاسيون؟ فيزيت منها لاريير ديال بي سي 5، وفيزيت منها واحد البوان رايوني جي. عاد فيزيت منها الريفيرونس. اتفقنا؟ اذا هادي ستاسيون 4، هادي ستاسيون 5، وهادي ستاسيون 6. اذا هكا داير الشيما ديال اولا الكروكي. وهذا سونس دي شومينمون. هادي دائما خصكم ديروها في لي كروكي ديالكم باش يعرف الاستاذ ولا المصحح السونس ديال الشومينمون كيفاش درتي ليه، يكون عارف منين راك بادي. اذا شنو بقى لي؟ قال لي دو كيل تيب دو نيفيلمون. اذا عندي نيفيلمون ديريكت. اذا نيفيلمون ديريكت بار شومينمون، بار شومينمون. اذا اشنو عندي هنا؟ شوف الى رديتو البال هنا عطاني هاد الريفيرونس الاول وهاد الثاني. اذا عطاني جوج ريفيرونسات. اذا هذا كيتسمى اونكادري. اذا بار شومينمون اونكادري. اذا هنا نكونوا سالينا هاد التمرين هذا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الحل ديال التمرين، وما تنسوش انكم تدعمونا بلي لايك ديالكم. وبالنسبه لهاد لي زيكزيرسيس هادو غنحطهم لكم في لاباج ديالي، في لاباج ديال انستغرام، وحاولوا انكم تخدموهم عاد تشوفوا الحل في اليوتيوب ان شاء الله الرحمن الرحيم. او لا حاولوا انكم تخدموا عليهم، وغنبوستي يعني تمارين اخرى جداد، يعني ما نكونش خادمهم كاع في اليوتيوب باش انكم تنتوما تخدموا عليهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم.